مرحبا وتحياتي للجميع. ذكر فلاسفة اليونان والرومان في العصور القديمة نوعا من الأسماك يعيش على شواطئ البحر الأبيض المتوسط، يبعث أحيانا ملمسه خدرا في يد الصيادين، ويسري الخدر أيضا إلى الصياد إذا جذب شبكة تحوي هذا النزع وهذا النوع من الأسماك، وكانوا يسمونه أسماء على أنه يسبب فتورا في الذهن، ثم سماهم بعدهم الإيطاليون بتوربيدو، وهو لفظ مشتق من فعل الخدر في لغتهم، ثم فسروه آنذاك تفسيرات ليست بذات أهمية علمية، إلى أن قام عالم إنجليزي ويدعى وولش بتجارب علمية سنة 1772 فأثبت أن هذا الخدر نوع من الكهرباء، مما دفعنا بالعودة إلى الوراء، وتحديدا إلى الوراء مطولا لتلك البعثة الأمريكية الذين كانوا يحاولون دفن مخلفات ثقيلة حيث لا يجوز إبقاؤها على سطح الأرض، فتجدهم قد حفروا حفرة تزيد عن 400 متر تحت الأرض لدفن تلك المخلفات، ليتفاجؤوا بوجود كهف منير هناك. وعند التحقق بعد الحيرة والذهول الذي أصابهم بأن هذا الضوء ينبعث من فانوس ذري موجود هناك منذ آلاف السنين، فما سر هذا الفانوس يا ترى؟ ومن كان في الأساس قد وضعه هناك؟ وبعد التحليل ومحاولتهم تفكيك الفانوس ليعرفوا آلية عمله طوال تلك المدة، فقد أتلف بأيديهم دون أن يتوصلوا لماهية صنعه، ولا حتى من قام بصنع هذا الكوكب الذري المنير الذي دام آلاف السنوات وهو على حاله. نقف طويلا هنا ونقول سبحان الله، هل فعلا بأن من سبقونا كانوا على علوم ومعارف فاقت علوم الذرة الذي نتباهى بتوصلنا لجزء يسير من أسراره؟ ثم أين هذه الأقوام؟ ولما لم نجد لهم ذكرا في كتبنا ولا في تاريخنا، لا حديث معاصر ولا تاريخ أجداد؟ قد ولى على حد معرفتنا لما يقارب لأقدم الحضارات التي سمعنا عنها، وهي الفرعونية في مصر والسودان، أم حضارة المايا المندثرة بأسرارها وعظيم علومها الفلكية والطبية والنووية. السؤال هنا، أين ذهبت تلك الحضارات؟ وهل أن ظلم الإنسان لأخيه الإنسان قد عوقب في محاكم الكون بأن نفاهم من الأرض فانطفأ ذكرهم وحضورهم، ثم يتكرر الكون بأناس جدد ومعارف وعلوم لشد ما تتطابق مع ما سلف؟ نعم، نحن تائهين في بحار أنفسنا، وكأن الكون يعيد كتابة نفسه، وكأن الإنسان يتكرر مع قوله تعالى: وما ظلمناهم ولكن كانوا لأنفسهم ظالمين. تأملوا معي في هذه العبارات العميقة المفيدة، سائلا المولى لي ولكم أن ترتقوا بكل حرف درجة فتكونوا من الفائزين. جميل. تذكروا كلماتي هذه، فإن لها بعدا آخر سيأتيكم في سياق الأيام القادمة من الأيام بمشيئة الله. إذن تعالوا معي نعبر في بحر هذا الموضوع الشيق والهام لنا جميعا، وإني لأقول إن لم تنتفعوا منه علما وعملا فليكن علما على الأقل، وهذا يكفي لأولئك الذين لا يحبون الخروج من منطقة راحاتهم والتفقه بالأمور. أيضا تؤجرون عليه سواء علما أم عملا أم كلاهما سويا. أكيد كل واحد منا قد تناهى إلى مسامعه ذلك المذيع في الراديو وهو يقول: تستمعون إلى محطة كذا من البلدة كذا، ثم يقول: نحن نصلكم على تردد الموجة كذا هيرتز. فما هو التردد أو الهيرتز المسمى هيرتز؟ ومن تابع معي في الحلقات السابقة في درس 369 يذكر جيدا بأننا قد تطرقنا لموضوع صلة الكون فينا وصلة القوة الفاعلة منا وإلينا من هذا الكون العامر، ثم أننا قد تدارسنا سوية كيفية تحقيق الأماني
بطرق باب هذه الترددات مباشرة، فتجدنا نغنم المكاسب وتقع فينا البركات. رائع. وكم سررت بالعديد من متابعي القناة يتساءلون عن كيفية الوصول إلى أولا ما هي طاقة الترددات وكيفية استخدامها، ثانيا ما هي الترددات المحفزة على الشفاء، ثالثا ما هي الترددات المحفزة على تجدد القوات فينا، ثم أخيرا ما هي الترددات الوفرة، أي بمعنى جلب الثراء والعلاقات والنجاحات والحب، دون تدخل أي معيقات في طريقنا وفي طريق رغباتنا وأوامرنا. وباختصار ما معنى تردد وكيف يتم وقوعها على أجسامنا فيكون له عظيم الأثر فينا. قد يكون التردد بهدهدة تحاول تنويم صغيرها، أم بكلمة طيبة تواسي بها مريضا جئت لعيادته. إذن فلتعلم بأن الحرف وحتى الهمسة فإن له فعلا ووقوعا على أجساد الناس من حولك، فما بالك بموسيقى تبث من أغنية كمثل بث أصوات لا نستطيع سماعها نحن البشر لأنها تبتعد عن شفرة القراءات المسموعة لدينا. ودعوني أقرب لكم مثال. هناك صافرة تباع في محلات الصيد يستعملها الصياد لنداء كلب الصيد خاصته، ويا للغرابة نحن البشر لا نسمع الصفير مطلقا، ولكن الكلب استطاع التقاط الصوت حتى وهو يقبع بعيدا بمسافات عن صاحبه. هذه الملحوظة هنا خطيرة جدا، لأنها إن استعملت من جهات تريد بالبشرية الأذى فإنها قاتلة فعلا. وسأرفق لكم هذا المثال الحقيقي. أحيانا نكون جالسين أمام التلفاز نتابع فيلما معينا، وفجأة يخطر ببالنا أننا اشتهينا نوع معين من المشروبات الغازية أو لوح شوكولا. فما الذي يحصل هنا؟ تأكدوا أعزائي بأن هناك آلية لبث صور غير مرئية لعيننا مباشرة، لأنها تدس بلمح البصر بين لقطات الفيلم فلا تراها بعينك، لأنها تسابق لقطة التناغم والتردد في الصورة. فبينما هي مرت من أمامك وعينك لم تشاهدها، لكن الباطن شاهدها فقام بتذكيرك بأنك تشتهي مثلا مادة البيبسي. وأن هذا الموضوع أيضا خطير جدا جدا، لأنه قد يستغل من قبل جهات وأجندات لا يعلمها إلا الله. ونحن يا غافل لك الله أصبحت تطبق أي شيء قبل أن تفكر لماذا أقوم بتطبيقه. فيا لغرابة ما أسمعتكم الآن. ولكن من حق الجميع أن يعي هذه الأسرار. قد نقوم بالحرص منها وقد ندعو إلى التغيير، ولكن على الأقل نبقى هكذا سبهللي عايشين على عماها. دعونا نتناول معا أسرار الطاقات. وبادئ ذي بدء دعوني أذكركم بأننا متفقين بأن الكون يسير ضمن منظومة متناغمة متفاعلة متناسقة صحيحة، وعليه فإن لكل مجتهد نصيب. يلي حاب يظل نايم بالعسل نياله، ولكن هم أحرار. نحن نكد ونتعب ونشقى لنيل العلوم ليس لهذه الفانية فقط، فنحن موعودون بأن كل من نال حرفا ارتقى به درجة هناك عند مليك مقتدر. وبما أن الكون يهتز بترددات محسوبة بالدقة والتناهي في التناغم والأداء، لنتعرف قليلا على بعض الأرقام وسأفسرها لكم تباعا، فكونوا معي. إذن فقد اجتمع العلماء بأن الأرض والكون يسيران على تردد مقداره 528 هرتز. وللعلم أيضا فأن هذا التردد هو نفسه تردد الحب والتشافي. ثم يكمل العلماء بأن هذا التردد له قوة عظيمة تقع تحت التجربة التي ذكرتها لكم. تذكرون تجربتي في الصين عندما شاهدنا حلقة من الأطباء مجتمعين على مريضة سرطان، وأنهم قاموا بالهمهمة فوق رأسها، وقد أخبرتكم بصدمتي آنذاك. وهل أن الطب قد تحول نحو همهمة وشعوذة لا سمح الله؟
وفي نفس الجلسة شاهدنا معا كيف أن الكتلة السرطانية أخذت بالذوبان إلى أن تلاشت تماما على وقع أعيننا، وكان هذا الحدث هاما جدا، أن تشافي مريضا بسرطان اللعين في جلسة واحدة وهمهمة. خلاصة القول بأن هؤلاء الأطباء عافاهم الله كانوا قد توصلوا لنطق تردد 528 بهمهمتهم وبامتنانهم وحمدهم لخالقهم الذي علمهم ما لم يكونوا يعلمون. فالحمد لله حمدا كثيرا على نعمائه علينا. ثم تطرقنا إلى التردد 440 هرتز، وأن هذه الطاقة مصممة لهدم وزعزعة كيانات الشعوب. فتخيلوا معي بأن محطة راديوية أو تلفزة أو منصة تواصل اجتماعي كانت تبث في الخفاء، وأقول في الخفاء لأنه لا أنا ولا أنتم قادرين على رؤية أو سماع أو تحليل الذي يجري من حولنا. وأشير هنا بأن هذا التردد قد عمل به أيام الحرب النازية، فوقع أثره آنذاك على الأسرى والمسجونين، وما كان بالقول الهزل ولا هرطقة كلام، بل أن هذه الحالة طبقت واستخدمت من أناس لا يخافون الله في أنفسهم. وإني هنا لا أريد التعليق حرصا مني على سلامتي وسلامتكم، فقد استغل هذا التردد قديما وحديثا، ومن على منابر دول بثت التردد لشعوبها على شاكلة موسيقى أو أغاني كانت تبدأ حصرا بتردد 440 هرتز، مما أدى إلى تبعات وويلات عافانا الله وإياكم من هولها، لدرجة أن بعض الأمراض المسلطة علينا كالضغط والسكري وغيره من الأمراض الحديثة التي لم تصب أجداد بشريتنا يوما كان لهذا التردد أيضا تدخل بها. نأتي على ذكر هذا التردد الجميل وهو 432 هرتز، فإنه كان دوما مولدا لأحاسيس تقود بنا إلى الانضباط والرقي والإبداع، بعكس تماما ذلك التردد المؤذي الذي يقع في بحر 440 هرتز، والذي أوقع العديد من إخوتنا في البشرية لحبائل الأمراض الفتاكة جسديا ومعنويا ونفسيا. نعم قد تستغربون كلماتي، وأني كنت أتشارك الدهشة معكم قبل أن أقوم بالتحقق من كل ما ذكر، تماما كما تبث بأن أجسامنا تتماثل في الفكرة عندما نقول أن الضغط في الجسم الطبيعي يتراوح ما بين 80 على 110 بسط ومقام، أعلى قليلا أو أقل، فإن هذه الترددات استطاعت أن تنفذ في التكوين الجسدي فتمسه ببالغ الأذى أو جميل التوافق والانسجام. فنحن يا أصدقائي أمانات لدى من يعلمون، ثم نقول هل بأننا إن تألفنا مع أجسادنا فنحن نقع تحت تردد مقياسه 68 على 62، وإن كان كل اهتزاز أقل أو أكثر من ذلك أيضا من شأنه أن يرمينا في الأسقام والعلل. ملحوظة صغيرة لكي يبسط لكم المعرفة، فإن هبطت تردداتنا نحو 58 فإن هذا التردد يصيب الناس بالسرطانات لا محالة، حتى أن نزلات البرد والرشوحات تبدأ من هنا. فإن داوم التردد الجسدي على الانحدار فوقعت قريبا من 20 تبدأ به سكرات من يفارق الحياة. وهنا بعض من ترددات زيوت الأعشاب، تخيلوا وقس عليها: خشب الصندل يصل تردد زيته إلى 96 ميجا هرتز، الروزميري يقع في 320 ميجا هرتز، لبان اللبان يقع في 147 ميجا هرتز، اللافندر يقع في 118 ميجا هرتز، النعناع يقع في 78 ميجا هرتز تردد هرتزي، اللقحوان 181 ميجا هرتز. سبحان الله.
ومن العوامل التي تخفض الاهتزاز الطاقي لدينا كمثل متابعة الأخبار المسممة وأفلام الرعب وأفلام الحزن والناس السلبيون المحيطون بنا، فروا منهم فراركم من المجذوم، لأن هؤلاء يفرغون وعاءهم وسمومهم بكم فيسلمونهم، وتقعون أنتم ضريبة لحسن ضيافتكم واهتمامكم، سواء بصديق كثير الشكوى أم بشريك هو في الأصل متعب ومسموم أيضا. هناك الميكروويف في البيوت، كما أن الموبايلات والكمبيوترات وكثرة التواصل بها، وإن كان ضررها قليل ولكن كثرة القليل في النهاية كثير. دعونا نأتي على ذكر هذا التردد الحبيب علينا والمفيد أيضا، والذي كنا تطرقنا لذكره سابقا. فإن 369 محرك أصيل لتحقيق الأهداف المرجوة، كما أن تردد 963 يعيد التوازن والاتحاد الروحي. فإن تردد 417 417 عامل قوي في مساعدتنا على تخطي الأزمات وتغيير العادات. أما تردد أكسير الحب فهو يقع على تردد 528، وهو مرمم للنفوس المكسورة، حتى أن الDNA يقوم بتعديلها عند الاستماع لأغنية ما، كمن كان يقول أيام الزمن الجميل أثناء الاستماع لأم كلثوم في المساءات والفيروزيات الصباحية، كانت تبث على طاقة هذا الهيرتز. ومن الترددات القوية أيضا تردد 741 من أجمل ما يساعدك على تخطي النكسات العاطفية، وهو منظف رائع للطاقات السلبية العالقة بنا. أما تردد 852 هرتز فإنه إيحاء عظيم لتحريك المشاعر ولإيقاظ الأحاسيس لرؤية الحقائق لدى الآخرين. بقي أخيرا ترددات مكتشفة حديثا، وهي ذات قوة رهيبة لإعادة السكينة والسعادة والهدوء للنفوس. أولا أنا أشكر جميع من بقي معي حتى هذه المرحلة من الاستماع، وحتى ما يكون كلامي ممل برم، حتى صدقوني لو لم عزتكم عندي لما أطلت هكذا، ولكن دعونا نصل لمكافأة الحلقة. كنت زمانات وأنا أتصفح اليوتيوب أشاهد حلقات موسيقى 2 و3 وأحيانا تصل إلى 8 ساعات متواصلة في فيديو واحد، حتى أني أدعوكم لتحريك البحث عن تلك الموسيقى. منها من يقول أنها استشفائية علاجية، ومنها من يقول ويكتب بأنها خلاقة وبناءة. ثم لاحظوا بأنهم يكتبون على أي تردد من الهيرتز تم بثها وصياغتها. أيضا مما دفعني للغوص لكشف هذه المعارف العظيمة، ثم أن هذه الموسيقى والجلسات المطولة ذات الساعات الطويلة باتت تباع بمبالغ كبيرة على سيديات وبرامج علاجية، والناس من شتى أقصاع الأرض مقبلون على شرائها. فهل أنهم جميعهم على خطأ ونحن نتبع أغاني هزة البدن المقززة أحيانا سواء، أم أن تلك الموسيقى التي تقرع على الأواني النحاسية لدى رهبان التبت قد تبناها الغرب، فباتوا في صحة وتعافي وسعادة واستشفاء؟ مهما وصفتها لكم فإني مقصر بحق مفاعيلها. وعندما استمعت لأولئك الأطباء الذين عالجوا المرأة من السرطان بهمهمة، كانوا يرددون سويا كلمة واحدة، وهي أوم أوم. وبعد البحث والتجربة والتقصي فقد تسنى لي حضور شفاء طفل يعاني من الصرع العضوي أيضا بنفس الطريقة، ولكن الكلمة التي ذكرت كانت أعظم قوة وسرعة في شفاء الطفل أمام ناظري، وهي الله الله. من الصدر تقال والقلب واللسان معا. فسبحان الملك جل في علاه تقدست أسماؤه، وهو الودود المجيب.
حبا وكرامة أجيب على استفساراتكم هنا. أكتفي بهذا القدر، ولنا لقاء في القريب بمشيئة الله. فإلى اللقاء أحبائي، استودعناكم.